السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نور الدين في قناة نور إلكترونيك. اليوم كاين فيديو جديد لتلفاز سامسونج 55 بوصة. هذا التلفاز سمارت تي في 4K، يعني 4K سيري 7. هذا هو الموديل ديال التلفاز، موديل 2018-2019. كما تشاهدون التلفاز يعمل، ولكن يوجد فيه مشكل في الصورة. كما تلاحظون على الجانب الأيمن توجد الصورة جيدة، ولكن على الجهة اليسرى الصورة ليست جيدة، تبدو الصورة سوداء في هذه الجهة بالضبط، في من وسط الصورة حتى الجانب الأيسر. الإضاءة ليست جيدة كما تلاحظون. هذا العطب ليس في البالين أو في الشاشة. هذا العطب موجود في الباكلايت كما تلاحظون من هذه المنطقة بالضبط حتى الجهة اليسرى. الإضاءة قليلة جدا، ويبدو أن الصورة جيدة، ولكن الإضاءة في منتصف الصورة على الجهة اليمنى تعمل جيدا، ولكن الجهة اليسرى كما تلاحظون ليست جيدة. يعني الأضواء الموجودة، الإضاءة الخلفية الموجودة في الشاشة يعمل فيها النصف كما تلاحظون، نصف الصورة. يعني الأضواء الخلفية هي المسببة لهذا المشكل. سوف نبدأ إن شاء الله بفتح الشاشة، وسأوريكم طريقة لإصلاح هذا العطب ديال المشكل ديال تلفاز سامسونج. هذا الموديل السيري 7 أو السيري 7 مصنوع في إيجيبت في مصر. سأقرب لكم الموديل كما تلاحظون في هذه الصورة. هذا موديل EA55 E7100S، موديل كما قلت لكم 2018. هذا الموديل مصنوع في إيجيبت يعني مصر. وهذا موديل سمارت تي في. إن شاء الله سوف أبدأ بفتح هذه الشاشة، وسأوريكم طريقة كيف يتم فتح هذه الشاشة ديال سامسونج، حتى الطريقة كيف يتم تركيب الباكلايت وإصلاح العطب الموجود في هذه الشاشة إن شاء الله. هذه إشارة فقط. هذا التلفاز لا يوجد فيه الفيسات أو البراغي في هذا التلفاز. يعني كما تلاحظون يوجد فيها هذا الثقب في أسفل الشاشة، وثقب آخر على الجانب الأيسر في هذه المنطقة بالضبط كما تلاحظون. سأوريكم طريقة لكيف يتم فتح هذا التلفاز. طريقة سهلة جدا. كيف يتم فتح هذا الغطاء الخارجي على التلفاز. أنا سوف أستعمل تورنوفيس بلا، يعني تورنوفيس مفك البراغي، والذي دائما أستعمل لفتح هذه الشاشة. كما تلاحظون أنا أبدأ من الأعلى من هنا كما تلاحظون، وأبدأ
بدفع هذا الطرنبيس. كما تشاهدون هذه الطريقة الوحيدة لفتح هذا التلفاز. أبدأ من الأعلى، من الجانب الأعلى، وأدور الطرنبيس من الأسفل حتى أفك هذا المشكل في هذا التلفاز. كما تلاحظون هذا هو شكل التلفاز من الداخل. يوجد فيه مادر بورد، وكاين باور سبلاي، وكاين بالين. يعني هذا الشيء اللي موجود في هذا التلفاز. هذا الفيديو تعليمي لمن يريد أن يتعلم كيف يتم فتح مثل هذا التلفاز، لأن هذا التلفاز جديد ليس موجودا في السوق حتى الآن، ولكن الآن يبدو أن هذا التلفاز سوف يكون فيه بعض المشاكل في الباكلايت، لأن هذا التلفاز لم يمر عليه سوى عام أو عام ونصف حتى أصبح هذا العطب موجود في هذه الشاشة. يعني لا دوغي ديال هذا التلفاز قليلة جدا. يعني هذا التلفاز يعمل عام أو عام ونصف ويقع له هذا العطب، يعني أن هذا التلفاز ليس جيد. كما قلت لكم، هذا الفيديو تعليمي لمن يريد أن يتعلم طريقة فتح هذا التلفاز سامسونج. هذا الفيديو سوف يبدأ من الصفر. أبدأ هذا الفيديو من الصفر، يعني حتى النهاية. كما تلاحظون، أول شيء يجب أن أفك هذه النلاب أو الفليتات ديال البالين. يعني سوف أنزع جميع هذه الكابلات أو الأسلاك كلها. سوف أبدأ بنزعها، لأن هذا التلفاز يجب أن تفك كل شيء حتى تصل إلى الشاشة أو البالين. لقد وصلنا إلى منطقة الخطر. يعني هذه المنطقة خطيرة جدا، يجب أن يكون الإنسان حذرا في هذه المنطقة. هذه المسطرات ديال البالين كما تلاحظون، فهي يوجد فيها بعض الكفات، وهذه الكفات يجب أن تكون حذرا حتى لا يتضرر أحد الكفات أو الشاشة. أول شيء سوف أنزع جميع المعيقات لهذه المسطرة اللي فيها بزاف، الموجود فيها هذه الكفات. يعني يوجد فيها 6 كفات على الجانب الأيسر و6 كفات على الجانب الأيمن. سوف أقرب لكم الصورة حتى تلاحظوا بعض هذه الأقفال الموجودة في الجوانب. يعني يجب نزع هذه الأقفال حتى يتم نزع هذا البالين. سوف أقرب لكم الصورة. كما تلاحظون يجب أن تنزع هذه كما تلاحظون. فيوجد في هذا البالين الكثير منها في جميع الجوانب، يعني من الأعلى ومن الأسفل ومن الجانب الأيمن وعلى الجانب الأيسر. يجب نزع واحدة والأخرى حتى نفك هذا البالين. وشاهدوا معي حتى الآخر كيف يتم نزع هذه المعيقات الموجودة التي سوف أنزعها حتى تروا كيف يتم فتح هذا البالين. يتطلب وقت كثير كما تشاهدون.
أنا سوف أنزع هذه ديال الانفراروج ديال التليكوموند حتى لا تعيق تحركات هاد المسطرة ديال البالين. الآن قد وصلنا إلى منطقة الخطر. الآن سوف أبدأ بنزع آخر الفرانات الموجودة فوق التي تعيق نزع هذا الكادر الموجود فوق البالين كما تلاحظون. من الأسفل أنا أبدأ بنزع واحدة وأخرى حتى أكمل هذا الفرانات الموجودة في الأسفل. كما قلت لكم هذا التلفاز معقد جدا، يعني ليس سهلا أن تفتح هذا البالين أو هذه الشاشة. يجب أن يكون الإنسان حذرا جدا حتى لا يقع له مشكل في
في البانين أو في الشاشة كما تلاحظون. الحمد لله تم فتح هذا الكادر الموجود فوق الشاشة. الآن سوف أوريكم طريقة سهلة جدا لرفع هذا البالين. طريقة سهلة جدا. أنا أرفع البالين من الجانب الأيمن. سوف أنزع المسطرة الموجودة في الأسفل أولا. كما تلاحظون توجد مسطرة في الأسفل الموجود في هذه الكفات كما قلت لكم، وأبدأ برفع البالين من على الجهة اليمنى ورفع المسطرات من الأسفل كما تلاحظون. والآن تم رفع البالين بطريقة سهلة جدا. الحمد لله تم رفع البالين. سوف أوريكم طريقة. كما تلاحظون هذه الكفات كما قلت لكم هذه الكفات فيهم تقريبا 12 كف في هذا البالين. الآن سوف أنزع البلاستيكات أو الغطاء البلاستيكي الموجود تحت البالين أو فوق الليدات. سوف أبدأ بنزعه. لقد أزلنا منطقة الخطر يعني البالين. الآن سوف نعمل على نزع باقي الأوراق البلاستيكية بنفس الطريقة ديال رفع البالين. أولا سوف أجرب لكم هذه الباكلايت حتى تروا كيف تعمل هذا الباكلايت في هذه الشاشة. يجب ننزع هذا الغطاء الآخر موجود فوق هذا فوق الباكلايت مباشرة. سوف أنزع هذا الغطاء الآخر. كما قلت لكم هذا التلفاز معقد كثيرا. أنا سوف أجرب لكم هذا الباكلايت الموجودة في هذه الشاشة. حتى تروا كيف تعمل من الداخل. كما تلاحظون الباكلايت الموجودة على الجهة اليمنى تعمل جيدا، ولكن الجهة اليسرى انطفأت تماما كما تلاحظون في هذا الفيديو. الجهة اليمنى جيدة كما تلاحظون، ولكن الجهة اليسرى الباكلايت ليست شغالة كما تلاحظون في هذه الصورة. العطب معروف بأن الباكلايت لا تعمل. سوف أبدأ بنزع هذا الباكلايت وسأوريكم كيف يتم نزع هذا الباكلايت. كما تلاحظون الكثير من الأوراق البلاستيكية يعني هذا التلفاز معقد كما قلت لكم في المرة الأولى. ليس كباقي الشاشات في طريقة إصلاحه. وحتى القطع الألمنيوم يعني تم تلحيمها مع القصدير
حتى يمكنك نزع القطعة الألمنيوم. كما تلاحظون الباكلايت الموجودة هنا شغالة في النصف الأيمن، ولكن النصف الأيسر ليس شغال، لا يعمل. معروف بأن العطب موجود في الباكلايت، وسوف أبدأ بنزع الباكلايت كما تلاحظون. سوف أقرب لكم الصورة كيف تكون هذا الباكلايت. هذه الليدات الموجودة في هذا التلفاز، كل ليد تعمل ب6 فولت، يعني ليد واحدة ب6 فولت. يمكنك تلحيم هذه الليدات ولكن معقدة جدا. أنا لدي تلفاز آخر سوف أغير جميع الليدات، يعني الموجودة في الجهة اليمنى والجهة اليسرى، سوف أبدأ بنزعها إن شاء الله. هذا هما الليدات الموجودة في هذا التلفاز. أنا أقرب لكم الصورة حتى تروا كيف تكون الليدات في هذا التلفاز سامسونج. يعني مسطرة على الجانب الأيمن والمسطرة أخرى على الجانب الأيسر، وهناك خيط في وسط كل مسطرة فيه 4 أسلاك، يعني 4 خيوط في كل مسطرة الليدات يوجد فيه 4 خيوط. كما تلاحظون الليدات كيف تعمل. الآن سوف أبدأ بنزع هذه الليدات. يوجد هناك بعض الفرالات أو هذا القصدير المضغوط فوق الليدات، سوف أبدأ برفعه كما تلاحظون في هذا الفيديو. أنا سوف أستعمل هذا الموس حتى أنزع بهذا الليدات كما تشاهدون.
كما تلاحظون نستعمل هذا الموس لنزع هذا الباكلايت كما تشاهدون. الباكلايت جيدة، هي أيضا سوف أبدأ بنزعها لأن مدة صلاحيتها لقد انتهت هي أيضا، لأن عندما يبدأ المشكل في هذا الباكلايت فيجب تغيير الباكلايت كلها كما قلت لكم في الأول، لأن الباكلايت تعمل ب الساعات، يعني تعمل بتقريبا 8000 ساعة حتى 10000 ساعة وتنتهي مدة صلاحيتها. يجب تغيير هذه الليدات كلها تقريبا. هناك من يبدل مسطرة واحدة وتبقى الأخرى، ولكن هذا لا يدوم طويلا، يعني تقريبا قد يعمل إذا استبدلت مسطرة واحدة سوف تعمل التلفاز معك تقريبا شهر أو شهرين حتى 3 أشهر ويرجع نفس المشكل، يعني ترجع التلفاز نفس المشكل، يعني لن يدوم ذلك طويلا. فيجب أن يتم استبدال جميع الليدات كلها. في هذا الفيديو هذا أنا عندي تلفاز جديد مكسور له القالين وسوف أستعمله الآن حتى أريكم نفس التلفاز جديد ولكن مكسور له القالين. سوف أنزع منه الليدات وأستعملهم في هذا التلفاز الآخر. هذا هو التلفاز الجديد، يعني يوجد فيه الليدات جيدة ونفس الموديل ونفس الليدات ونفس الموديل. هذا التلفاز يعمل فيه كل شيء. هذه الليدات الجديدة الموجودة في هذا التلفاز جيدة، يعني تلفاز لم يعمل، قد تم تكسير هذا التلفاز وما يزال جديد، يعني لم يعمل. سوف أبدأ الآن بتجربة هذه الليدات وسأريكم كيف تعمل هذه الليدات الجديدة. كما تلاحظون المسطرات في هذا التلفاز جيد، يعني الليدات جديدة كما تلاحظون جميع الليدات تعمل. كما تلاحظون الجهة اليمنى والجهة اليسرى جيدة. الآن سوف أبدأ بتركيب باقي الأجزاء لهذا التلفاز. سأرجع باقي الأوراق موجودة لتلفاز آخر في مكانه حتى أنتهي من هذا التلفاز المعقد.
من بعد ما تم إصلاح عطب هذا التلفاز سوف أجرب لكم الصورة من بعد ما تم إصلاح عطب ديال الباكلايت. الصورة تعمل. سوف أبدأ بتجربة هذه الشاشة وأضغط فوق. كما تلاحظون هذا التلفاز يغلق بضغط من فوق هذا التلفاز حتى يتم إغلاقه. كما تلاحظون الشاشة تعمل في هذا التلفاز، يعني الليدات الجديدة تعمل جيدا. تم إصلاح العطب 100%، لم يقع أي مشكل كما تلاحظون. الحمد لله تم إصلاح مشكل ديال الباكلايت في هذا التلفاز سامسونج 55 بوصة. كما تلاحظون هذو هما الباكلايت القديمة لهذا التلفاز. هذا الباكلايت أصبحت متضررة، يعني تم استبدالها في هذا التلفاز سامسونج 4K سيري 7 سيري 7. هذا هو الموديل ديال التلفاز. موديل ديالها 55 بوصة NE 7100 S. هذا هو الموديل ديال التلفاز. كما تلاحظون التلفاز سمارت اندرويد، فيها كل شيء 4K. العجب لأن التلفاز جديد، يعني خصو نورمال يضرب 4 سنين ولا 5 سنين، ولكن يعني كيفوت لا غارانتي صافي كيخسر. هذا هو المشكل اللي موجود في هذا التلفاز السيري 7. يعني غير كيفوت لا غارانتي صافي كيبدا فيه المشاكل في الصورة، يعني الباكلايت كيطفى. شكرا لكم على المشاهدة. اعمل لايك لهذا الفيديو إذا أعجبك هذا الفيديو، واشترك معنا في قناة نورين إلكترونيك حتى يصلك ديما جديد في هذه القناة ديال إصلاح الشاشات، يعني جميع الشاشات. كما تلاحظون شاشة سامسونج LG TCL، جميع الشاشات، يعني التلفزيونات. وشكرا لكم على مشاهدة هذا الفيديو.